في جليم على البحر. واحد. قولي والله بجد. انا عارفه ان كلكم بتحسدونا عليه، بس انا كده من وانا صغيره. يعني بجد يا مها، انتي لما الشتا بينزل كده ويبتدي يدق على الشباك، مش بيبقى نفسك كده تنزلي تجري في الشارع والمطر يلمس وشك، او تقعدي كده حتى جنب الشباك بمج الحاجه الدافيه وتقري روايه؟ ابعدت مها كأس العصير عن فمها متجنبه سكبه وهي تضحك بصوت عال. حيلك حيلك. ايه يا حاجه الرومانسيه اللي طفحت دي؟ يا بنتي ده الشتا ده ايامه سودا، زبط وطين وغسيل ما بينشفش وشماسي بتطير. منساش اخر مره لما الكورنيش وقف بالايام عشان المجال يتسدد، حاجه استغفر الله. فتحت عزيزه فمها في دهشه. يا بنتي ايه اللي بتقوليه ده؟ مش قادره اصدقك، ده انا بتمنى انزل اسكندريه في الشتا اكتر من الصيف عشان اقضي ايام زي ما بوصفلك كده جنب الشباك واقرا. اطلقت مها ضحكات ساخره متقطعه. وهجيبلك اغاني فيروز انا على حسابي واشغلها لك. لم تتوقف عزيزة عن التساؤل. اللي بتقوليه ده آخر حاجة ممكن أفكر فيها. طب انتي بجد كده من زمان؟ يعني وانتي صغيرة حتى ما كنتيش بتحبي تلعبي كده مع أصحابك في المطرة بعد المدرسة؟ هزت مها رأسها بحركة نفي قاطعة. لا طبعا. يا بنتي ايه الحلو انك ممكن تروحي البيت ملابسك الداخلية مبلولة؟ ضحكت عزيزة في خبث. ملابسك الداخلية ملابسك الداخلية يعني؟ واندمج في ضحكة عالية انتبه لها فنظر حولهما في حرج وعاد إلى الحديث. ده غير بهدلت أمي لينا لو ده حصل. طب انا ما بنساش ابدا اليوم اللي اخويا عمرو رجع فيه من المدرسه هدومه مبلوله وعلى الصويت اللي ماما صوتته، وقعدت تقرر فيه اتبل ازاي مع ان الشمسيه معاه، لحد ما اعترف انه دخل سبق مع اصحابه من المدرسه للبيت تحت الشتاء. وكل علقه يا خرابي. دخلت اوضتي طبعا واستخبيت تحت اللحاف لان ابني من الحب جاب. فهزت عزيزه راسها وتفحصت صديقتها في عمق. يعني شكل كده اتعقدتي. هزت معها كتفيها في لا مبالاة. لا أبدا، هي حاجة ما تصرش صراحة. نوة في التانية وطينة يا بنتي، انتي متخيلة؟ والحوادث. توقفت عزيزة عن تناول قطعة الجاتوه لتسأل. حوادث؟ ياه. تعرفي حد يعني؟ أيوة، كل سنة ناس كتير قوي، الموج بيغطي الكورنيش والعربيات تتزحلق ويخبطوا في بعض وناس بتموت. ياه، تعرفي حد مات؟ ظهر شيء من الجدية على وجه ما. أيوة بنسمع في الجرايد وكده. وخاله كمان، أخو ماما الله يرحمه. خالك مات من الشتاء؟ ازاي؟ خرج الحديث بطيئا بعض الشيء منها. بصي انا ما شفتوش، بس ماما طول عمرها بتحكي عنه، وحاطه له صوره في الصالون على الترابيزه مع صورنا. اول ما يجي الشتاء تقعد بقى تفتكر، ساعات تبرطم بصوت واطي وساعات تزعق وتبقى مش طايقه روحها، وتقعد بقى تزعق يا ابن الكلب الله يلعنك. ويبقى يوم اسود بقى لما بابا يقرر يتدخل، قال ايه بيهديها. يا ماما مالك بس، ربنا بعت الشتا خير. لأن الناس بتصلي استسقى لو ما الشتا منزلش، ويقعد بقى يردوا على بعض. شويه تقول له سيبني افضفض من غلبي، وساعات تروح مصوته وتقول له خلاص بقى يا رب انا كمان ياخدني عشان تستريح. ابتسمت عزيزه. حوار اسره مصريه صميمه يعني. ساد الصمت لحظه حتى عاودت مها الكلام. تعرفي انا افتكرت دلوقتي جده مرة وانا عندي 4 سنين ولسه فاكرة لحد دلوقتي. كان بابا وماما اضطروا يسيبوني معاه عشان يروحوا بعمر المستشفى يعمل الزايدة، والدنيا كانت شتا جامد. حضني وقال لي ما تخافيش ده كله خير، وفعلا انا فاكرة ان انا اطمنت. وعمل لي بقى كاكاو ووقف بيا في البلكونة وبقى يحط ايده في المطر ويمسح على وشي وقعدنا نضحك، وانا كمان بقيت اعمل زيه. لحد ما ماما وبابا شافونا لما وصلوا تحت وشافتنا من البلكونة، وكانت ليلة اتخانقت معاه وضربتني جامد انا فاكرة كويس، وشدتني من دراعي ونزلنا. صمتت لحظة قبل أن تكمل. وجده مات تاني يوم. هزت عزيزة رأسها في تفهم وقالت بصوت متأثر. ياه يا حبيبتي، كنتي بتحبيه؟ هزت رأسها بالإيجاب، وأضافت بصوت غلبه الحزن. الله يرحمه، كان بيحب الشتاء أوي.